سمعوا هاد البراوش شنو داير لمو، سمعوا مزيان وكملوا القصه. واحد البراوش مبلي وداصر، ديما داير الفوضى لدارهم وكيهرس ليهم البيبان الماعن وكيتضارب مع امو وخوتو. امو طلع ليها الدم وهي déclarer بيه. البراوش تحكم 6 شهور، دازت شهرين مشات زارتو. مهم راكم عارفين الكبده، وهو يبدا يبكي عليها: عافاك امي، سمحي لي، ما عمرني نعاود. واحد النهار هو يعيط لها، قال لها: نطلبك واحد الطليبه، جيبي لي شي طريفه ديال الحشيش وديريها في شعرك. بقى فيها وجابتها ليه في الزياره. البراوش مشى علم بيها، مع دخلات شدوها عزلوها فلاوها مزيان. ايوا الصقعه بقات كتركل والمسخوط داها حتى هي للحبس. كون كنتي انت ام في بلاصة هادي، واش غادا تلبي الرغبة ديال هاد البراوش ولا تخلي ولديه في الحباسات؟ جاوبوني في كومونتيرات.